السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الدرس الجديد اليوم غادي نشوفوا شوية ديال الديداكتيك، وبأخص الجدادة ولا لافيش. غير بالنسبة لتخصص اللغة الفرنسية عندنا التأهيلي وعندنا الإعدادي. اليوم غادي نشوفوا إن شاء الله كيفاش نموذج ديال الجدادة ديال الإعدادي، وغادي نعتمدو على المانيوال ديال بروميير اني اللي الجيد ديالو ولا الدليل ديال الأستاذ باش تفهموا بأن كيفاش تتكون الجدادة. غير واحد التذكير بسيط هو أن في, في الإعدادي حتى في الثانوي، والمهم في الإعدادي كيكون عندنا 4 ديال الحصص لكل مستوى في التعليم العام. اما الا كان مثلا خيار دولي او بيوف تنزيدو 1 ساعة ديال الكومونيكاسيون. المهم نكمل. بالنسبه قلت ال4 ديال الحصص، الحصه الاولى تكون فيها ليكتور قراءه، الحصه الثانيه تكون فيها لونغ يعني كل ما متعلق بلا لونغ سواء غرامير سواء كومونيكاسيون، و الساعة الثالثة تيكون فيها لوغال، والساعة الرابعة تيكون فيها لا برودكسيون إكريت. دونك نشوفو نموذج ديال ليكتور باغ إكزومبل. قراءة عندنا بيريود 1 عندنا لو ريسي، هذا هو العنوان ديالها. لا سيكونس رابورتي دي في دوسيي لو في ديفير. يعني في الإعدادي كنخدمو بلي بيريود، وفي كل بيريود تيكونوا فيها بزاف ديال لي سيكونس، وكل سيكونس عندها عنوان خاص، وكل سيكونس مقسمه لي دوسي. عندنا ليغ دونك ليكتور، دونك العنوان ديال الدرس غتلقاو في ليفري باج 10 من لور دو فرونسي. الكتاب سميتو لور دو فرونسي، ان نون دو ميتيز، هذا ما كيهمناش، المهم غير نموذج. تنديرو لي زوبجيكتيف اللي بغينا من هاد الحصه هادي ديال ليكتور. فيها ريكونيتر le récit dans le fait divers, والobjectif الثاني هو étudier la structure des faits divers. اول حاجه كنديرو هي لا ميزون سيتياسيون، يعني قبل ما كتبدا الدرس كدير لي زيليف ديالك كديرهم في واحد الوضعيه باش منها تنطلق في الدرس، ما يسمى بوضعيه الانطلاق. دونك سو كو في لونسينيون، اش كيدير المدرس في هذا او الاستاذ في هذه المرحله هذه. Il demande aux élèves de reconnaître en silence la nature du document, en observant le dessin, en lisant le titre et en repérant l'origine des textes. يعني تعطي الفرصة للتلميذ أنه يشوف أشنو كاين أمام ديالو. Ce que fait l'apprenant, il obéit aux consignes de l'enseignant. تجي المرحلة الثانية اللي تكون فيها واحد 5 دقائق. المرحلة الثانية هي j'observe, je comprends، ولا تنسميوها découverte, compréhension. Ce que fait l'enseignant, d'abord il fait lire en silence le texte, ensuite il pose des questions pour contrôler le résultat des recherches. يعني داكشي اللي قال لهم يشوفوا غادي يسولهم عليه. Que représente le dessin, que signifie le titre, et ainsi de suite. هما تيجاوبوا، واي اجوبه خاصك انت تقبلها كما كانت خاطئه ولا صحيحه، وتصحح الخطا منها ولا تقول الكلام صحو في نفس الوقت. تدوز المرحله ديال لوبسيرفاسيون، كندوزو جو ديفلوب ولا جو روتيان، كنسميوها كونسيبتياليزاسيون. Ce que fait l'enseignant, d'abord il lit ou fait lire les questions de je développe. هذاك الكتاب تيكونوا فيه دي كيستيون سميتهم جو ديفلوب، ومن بعد تيقول لهم يقراو جو غوتيان، و تيجاوبوا على دوك الاسئله كاملين، وتيقراو جو غوتيان تيفهموها مزيان، وكيديرها كوم تراس اكريت، تيديرها لهم في الطابلو وتينقلوها. ملي تيساليهم من لا تراس اكريت اللي تيكتبوا في الدفاتر ديالهم، تيجيو المرحله الثانيه هي جا بروفوندي او لا ابليكاسيون ترانسفير. كاين اللي كيدير لابليكاسيون ترانسفير قبل ما يكتبوا جو روتيان، وكاين اللي
كل واحد بالطريقه ديالو، حتى تيدير لابليكاسيون عاد تيقول لهم يكتبوا وتيجاوبوا على الاسئله اللي كاينين في الكتاب ديال جابروفوندي. صافي تتكمل الحصه. تيجي الحصه الثانيه لونغ اي غرامير، باقين في نفس لا بيريود 1. لو ريسي، لا سيكونس 1، رابورتي دي في، دوسي 1 لو في ديفير. تندوزو لاباج 11 من الكتاب. العنوان ديال الدرس هو لو فيرب. دونك حنايا في غرامير. لي زوبجيكتيف هما reconnaître les spécificités des verbes, distinguer les verbes exprimant une action, un état, un changement. نفس المراحل ميزون سيتياسيون كدير التلميذ في وضعيه الانطلاقه. تندوزو لجوب سيرف جو كومبرون، تيكون واحد لو كوربوس في الكتاب وتنحاولوا نجاوبوا على الاسئله ديال جو كومبرون، ولا انت كتوجد هذاك على حساب الدرس، على حساب درجه الصعوبه ديال هذيك الاسئله. ممكن تكيفها انت بطريقه اخرى، تبدل فيها واحد شويه باش يفهموك. كدوز لجو روتيان كما قلنا. كاين اللي كيسبق جو روتيان يخليهم ينقلوا الدرس عاد يديروا لابليكاسيون ترانسفير، ولا كاين اللي كيدير لابليكاسيون ترانسفير يعني التمارين يفهموا مزيان عاد تيديروا لا تراس اكريت. تيجي الحصه الثالثه كما قلنا تتكون فيها لونغ كومونيكاسيون، يعني هنايا تقدر تخليها حتى الاسبوع الاخر، ما ديرش جوج ديال الحصص متابعين مثلا ديال لونغ، دوز مباشره اللغه. ولكن على حساب نتايا الوقت ديالك والفروض وداكشي ممكن تخلي لا كومونيكاسيون حتى الحصه اخرى. ممكن ديرها الا كان عندك الوقت مثلا تزيدها مع الحصه الاولى، ولا ديرها حصه مستقله. دونك خليو هذه. ندوزو للمرحله الثالثه اللي هو ايكوتي سيكسبريمي، اللي هي لوغال. نفس البيريود، نفس السيكونس، نفس الدوسي. هنا لوبجيكتيف جوي ان بيرسوناج دو في ديفير. نفس المراحل ميزون سيتياسيون، وضعيه الانطلاقه، الملاحظه والفهم، جو اوبسيرف جو كومبرون، الاسئله اللي كاين في الكتاب وداكشي. تندوزو لجو روتيان كونسيبتياليزاسيون، تنفهموا شنو المقصود من الدرس، تنديروا لابليكاسيون وتنكتبوا لا تراس اكريت. دونك هنايا ليكري راكونتي دي في ديفير، اوبجيكتيف راكونتي ان في ديفير. هنا مازال ما دزناش ليكري عفوا. دونك هنايا درس ثاني في لوغال، يعني جوج دروس مزديين مع بعضياتهم، نفس المراحل. لا ميزون سيتياسيون، جو اوبسيرف جو كومبرون جو روتيان اي ابليكاسيون ترانسفير. عقلوا على هاد المراحل: ميزون سيتياسيون، جو اوبسيرف جو كومبرون ولا ديكوفيرت كومبريهنسيون، je retiens les conceptualisation, je m'entraîne, je développe application transfert. لا تراس écrite في الاخر باش ينقل التلميذ داكشي اللي عندك اللي حطيتي ليه في الطابلو. نجيو ليكري reconstituer un fait divers، livré page 14 صفحه 14. دائما من لور دو فرونسي، هذا المانيور اللي عندهم بروميير اني في بعض المناطق. objectif réécrire un fait divers en respectant l'ordre chronologique. écrire un fait divers à partir d'un canevas. نفس المراحل ميزون سيتياسيون، j'observe je comprends je retiens ainsi de suite. كتسهل لهم العمليه باش توصلوا لي زوبجيكتيف اللي عندنا هنايا. هما غي écrire un fait divers en respectant l'ordre chronologique. écrire un fait divers à partir d'un canevas. دونك هادو هما 4 ديال المراحل. ممكن نزيدو في الحصه الخامسه الا كان عندنا خيار فرنسي نزيدو الكومونيكاسيون، هذاك الدرس اللي قلت ديال لا كومونيكاسيون. وهكذا تنتهي الدرس ديال اليوم. الى درس جديد اللي هو غيكون على كيفاش ندير الجدادة بالنسبه للثانوي التاهيلي، لان كاين واحد الفرق بسيط اللي هو في ليكتور اللي تكون عندنا لا ليكتور اما ميثوديك ولا اناليتيك ولا طريقة أخرى غادي نشوفوها في الحصة المجيئة إن شاء الله. شكرا على انتباهكم وإلى اللقاء.